شوف المدلول اش قال لك. قال لك هنا نديرو لكم، سمعتيها؟ قال لك هنا اسمع المدلول، واللي كتجيبوا لهم الفقاس، واللي كتجيبوا لهم الغريبة، واللي كتعرضوهم للديور تحط لهم قصريات ديال الكسكسو، واللي كتمشيو تشجعوه في التيرانات. فين كفريميجه وخميجه؟ اشوفي هي المدلوله. فين كال couple ديال بني ملال؟ اشوف فينكم خاوه خاوه. هذاك الشيء كاين في التيك توك، راه قلتها لكم، راه شعب ما مربيش ودولة ما مربياش، كي شعبها كي دولتها كي منتخب ديالها. فين هو ال professionnalisme؟ فين هو اللعب؟ فين هو الاحترام؟ فين هو التميز بالحياد؟ فين هي الاداب؟ فين انك كت présenter une équipe اللي كت présenter شعب؟ باش نقول لكم راه ما عمرهم غيبغيوكم، راه قلتها لكم شحال هادي، عمر الجزائري يولي حبيب وعمر الماء يولي حليب. واسمع المدلول وهز على قلبك. انا راه جاتني عادية حيت عارف دين مهم ما كيسواوش، ولكن انت تمنى ان الضمير الميت اللي تقدره هو يصحى عندك شوية وتعرف باللي راه ما ينفعك غاد فرك وما يحك لك غاش فرك، راه ولادك ثم بلادك ثم بلادك هي البغل.